انت مش حقيقي، ولا انا ولا الراجل اللي بيصور ده. احنا مجرد شخصيات جوه لعبه معينه، وهي دي بالظبط السيميوليشن سيل. اهلا بيكم في تكنوبيديا. فنيو بيقابل مورفيوس، واحد من المبرمجين اللي اتحرروا من الماتريكس، وبيعرض عليه عرضين: تاخد الحبايه الزرقاء ولا الحبايه الحمراء. وبيقول له لو اخدت الحمراء في الحاله دي هتقدر تعرف الحقيقه، لكن لو اخدت الزرقاء في الحاله دي انت هتنسى كل اللي احنا قلناه لك ده، وهتصحى عادي بشكل طبيعي في العالم اللي انت كنت فيه. فنيو بيختار طبعا الحبايه الحمراء عشان يعرف الحقيقه بالكامل. وبعدين بيفوق نيو من العالم ده وبيلاقي نفسه في المكان ده، وبيكتشف ان هو عايش في كبسوله من ضمن مليارات الكبسولات اللي كان عايش فيها البشر. فالآلة بتتخلص منه زي ما بتتخلص من اي حد بيفوق من الماتريكس وبتسيبه يغرق، لكن مورفيوس والفريق ينقذوا نيو ويعالجوه. ولما بيفوق بيكون مصدوم ومش مستوعب العالم الحقيقي ده. بس بعد كده مورفيوس بيحكي له ان هم عايشين تحت الارض، وده عشان الارض متدمره بالكامل. عشان الاي اي في اواخر القرن العشرين قدر يطور نفسه واصبح واعي لدرجه ان البشريه فقدت السيطره عليه، وبدات الالات تستحوذ على البشريه. فكان في صراع بين البشر والذكاء الاصطناعي، والاي اي كان بيستمد طاقته من الطاقه الشمسيه. فوقتها الانسان كان بيحاول يمنع الطاقه الشمسيه، وما كانش قدامه غير طريقه واحده بس، هو انه يدمر الكون كله ويخلي السماء كلها غيوم. لكن الاي اي قدر يطور نفسه بسرعه، واكتشف ان جسم الانسان بيولد الكترونيات. فقرروا انهم يستغلوا اجسام البشر عشان يستمدوا الطاقه منهم، وخلقوا الماتريكس عشان يخدعوا البشريه ويعيشوهم في واقع افتراضي بدون اي مشاكل من البشر. يعني حرفيا البشر كانوا عبيد في عالم غير حقيقي، واللي قدر يهرب من الالات دي هو اللي نجا، واللي نجا قرر انه يواجه الالات دي ويحرر البشر من الماتريكس. فلما بنشوف العالم اللي صنعته الالات دي في الفيلم بتلاقي العالم محاكي للعالم الحقيقي بالظبط، والناس بتتاثر فيه وجميع حواسهم بتتفاعل في العالم الافتراضي ده. يعني مثلا نيو لما وقع من على مبنى عالي نزف في العالم الافتراضي، ولما بيصحى بيلاقي نفسه نزف في العالم الحقيقي. وكمان بنقدر نعرف انه لو مات في العالم الافتراضي بيموت كمان في العالم الحقيقي، رغم انه فيلم خيالي. لكن طبعا نظريه المحاكاه مش مستحيل انها تكون حصلت، لان كلام العبقري ايلون ماسك قال ان احنا بنسبه 99% عايشين في نظريه محاكاه، وال1% المتبقي ده هو انك انت تكون في عالم حقيقي فعلا. عشان المحاكاه موجوده فعلا في عالمنا دلوقتي، وليها تاثير قوي جدا على الدماغ، زي نظارات الفيرتشوال رياليتي مثلا. تقدر تجرب القفز من المظلات وهتحس فعلا انك بتنط من الطياره، وتقدر كمان تسوق طياره وتعيش واقع حروب، وكمان تقدر تعيش وسط ديناصورات وتشوفهم وتتفاعل معاهم كمان. فطبعا اللي بيحصل ده هو اكيد لعب على الدماغ عشان تقتنع بالخيال، ودماغك نفسها تقبل بالواقع الافتراضي ده اللي انت عارف انه واقع افتراضي. فبسبب تطور الاي اي ما تستبعدش فكره ان نظريه المحاكاه تكون فعلا حصلت او هتحصل في المستقبل. واعتقد بعد كل اللي انا قلته ده تقدر تسال نفسك سؤال: هو ايش عرفك انك عايش في عالم حقيقي اصلا؟